سلام البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. في هذه الامسيه على بركة الله حندير لكم وصفه خفيفة ظريفة بنه قوة بدون طهي. كاين بزاف البنات ما يحبوش يطيبوا، ما يحبوش يجيبوا الكوشة، alors نجيب لكم غير الساهل البنات. بالنسبة للمبتدئات حندير معكم على بركة الله قلوب التيراميسو. كاين اللي يديرهم كريات، انا جاتني une idée حنديرهم على شكل قلوب التيراميسو. بنه بزاف، صدقوني عن تجربه. انا كي نطيبهم كي نكون نكور فيهم بلا la décoration نبدا ناكل فيهم. alors واش نحتاجو البنات؟ نحتاجو 200 غرام boudoir، انا شريت ذوق الشوكولا 200 غرام boudoir. شوفوا ال paquet يدير فيه 170 غرام، يبان نديرو paquet ونص les boudoirs قيس 200 غرام. نحتاجو البنات 200 غرام جبن الماسكاربون، جبن غير مالح. هذا هو الجبن الماسكاربون اللي خدمته معكم البنات. شوفوا ولا قطرة ماء فيه، شوفوا البنات بعينيكم، صافي عنده 4 jours ولا 5 jours في الثلاجة. voilà هذا وين لحقت باش ندير لكم هاد الوصفة. الماسكاربون درتو غير في جال قلوب التيراميسو. alors البنات نحتاجو 200 غرام les boudoirs، كاين اللي يقولهم les biscuits champagne. نحتاجو 200 غرام الماسكاربون، جبن الماسكاربون. نحتاجو كمية من الكاكاو البني ذو النوعية الجيدة. نحتاجو البنات نص كاس sucre glace، نص كاس سكر ناعم. نحتاجو فنجان الماء ونص كافي، فنجان الماء ونص كافي. alors نعاود: 200 غرام les boudoirs، 200 غرام جبن الماسكاربون، نص كاس سكر ناعم، فنجان ماء و un sachet نسكافي ولا مغرفه نسكافي، bien sûr الكاكاو. وللحشو البنات حندير معكم هذا الحشو. شوفوا البنات بزاف بنه بزاف قوة، كراميل بالزبده المملحه، caramel au beurre salé، يعطي ذوق فخامة في les tiramisu، في البنيون تاع الشوكولا et cetera، او يتباع في المحلات. شوفوا البنات voilà نبداو على بركة الله. الحاجة الاولى البنات les boudoirs، voilà نحلوهم. قلت لكم خليت ذوق الشوكولا. شوفوا les boudoirs البنات، نحكموا الروبو تاعنا نرحيهم. نحتاج 200 غرام يعني paquet ونص les boudoirs، نرحيهم في الروبو ونولي لكم. شوفوا كاش رحيت les boudoirs، شوفوا البنات كاش ترحاو. بعد ما رحيت les boudoirs، شوفوا البنات رحيتهم على شكل غبرة، نحطهم بجنب. نروحو نحكمو récipient واحد اخر، نحطو البنات جبن الماسكاربون 200 غرام. voilà نضيفوا ليه نص كاس sucre glace، سكر ناعم. بعض الدول ما يعرفوش sucre glace. نخلطهم البنات حتى يولي على شكل كريمة. شوفوا نخلط جيدا. شوفوا البنات ولا على شكل كريمي. في هذه المرحلة واش نواسو، نجيبو هذاك فنجان الماء نحلو نسكافي. اذا كانوا عندكم هاد les sachets البنات ديروا un sachet، sinon مغرفه ونص نسكافي. شوفوا فرغتها كامل. خلط البنات voilà. شوفوا البنات هاني خطوة خطوة، وصفه سهلة فيها بنه. voilà شوفوا نخلطها مليح، نفرغها في داك الماسكاربون وال sucre glace. نخلط مليح. ما يخفالكمش البنات تيراميسو دائما فيها ذوق القهوة والنسكافي et cetera. شوفوا اللون اللي ولا لما درت اي l'extrait معطر او ملون. voilà رائحة بزاف بنينه. شوفوا دوكا واش نوصلوا البنات، نحكموا ال récipient تاع. تاع les boudoirs مرحيين. شوفوا البنات، نبدا نفرغ في الخليط، حتى نتحصل على عجينه طرية. البنات لا خصكم لا درنا الخليط وما العجينة تاعنا ما تشكلتش، بسم الله نفرغوا بشوية. نزيدوا تاني البنات نسكافيه، فنجان فيه نسكافيه ونضيفوه حتى نتحصلوا على عجينه رائحة الله يبارك لعشاق القهوة. قلوب تيراميسو لعشاق، هي نفس الذوق ولكن look جديد، ديكور جديد. شوفوا البنات، نزيد نكمل الكمية. اكيد شوفوا البنات عطيت لكم مقادير مضبوطة. انايا قلت لكم ولا خصت زيدوا الماء ونسكافيه، ولا ما عندكمش النسكافيه البنات تاني طلعوا presse تاع قهوة عادية وشنو ديروها، عفوا ديروها عاقده. شوفوا انا عطيت لكم مقادير سوا سوا. تشكلت عندي la pâte، دوكا نستعملوا يدينا. شوفوا البنات تبعوا المقادير تاعي سوا سوا بدون زيادة او نقصان، ما تزيدوا لا قهوة لا نسكافيه. شوفوا البنات القوام تاعها ما يابسة ما جارية هكذايا البنات. نخلوها هكذا، نغطوها papier film، ما نعجنوهاش، نخلوها في الثلاجة مده نص ساعة ونولي لكم. هم la pâte تاعنا خرجتها من الثلاجة، caramel beurre salé راهي واجدة البنات، درتها في الثلاجة على فكرة. نحكم كمية نديرها هكذا، شوفوا شكل دائري، نضغط هنايا في الوسط، نحلها البنات، ندير شوية caramel beurre salé. تقدروا البنات ديروا طوفيه، تقدروا ديروا chocolat à tartiner، لكن الاختيار. انا درت caramel beurre salé باش تنقص الحلاوة تاع les boudoirs. Voilà نغلق هكذا البنات، voilà وندير كريه. تحبوا تخلوهم هكا كريات البنات، انا حبيت نبدل الديكور، حنديرهم شكل قلب. Voilà نحكم السيليكون، نحكم الكره تاعي ونضغط بالعقل. Voilà كيما راكم تشوفوا البنات، وندير على شكل قلب، نخدم القلب تاعي. شوفوا البنات نزيد نخدم معكم حبه، عينك هي ميزانك. ترفدي كمية من la pâte هديه، نضغطوا هكذا البنات، ندير شوية caramel beurre salé، نغلق عليها بسم الله، نحاولوا ما نسيو ما نخرجوهاش كيما راكم تشوفوا. Voilà وندير كريه هكذايا، هي في الاصل هي كريات التيراميسو. Voilà شوفوا البنات انا حنديرها في هاد ال moule silicone على شكل قلب، صدقوني قمة في البنه. Voilà نكمل الحبات تاعي ونولي لكم. انا كملت، عفوا عمرت ال moule silicone، عفوا نديرهم هكذا البنات في الثلاجة. اصلا قلوب تيراميسو او كريات تيراميسو ينتكلوا باردين، نحطهم في الثلاجة البنات يشدوا روحهم مليح، ومن بعد نولوا اللمسة الاخيرة تاع قلوب التيراميسو. راهم بردوا البنات قلوب تيراميسو، نديمو ليهم. شوفوا البنات نديمو ليهم، نمرغدهم في noix de coco، عفوا في الكاكاو. اني في نفس الوقت نخدم حلوة تاع noix de coco. Voilà شوفوهم البنات، صدقوني بنا قلوب التيراميسو. شوفوا كيش نحيها، نمرغدهم في الكاكاو البني من النوعية الجيدة. نكمل نديرهم كامل ونولي لكم. هذا هو الشكل النهائي البنات تاع قلوب التيراميسو. يجوا طريين ذوق التيراميسو، ولكن شادين روحهم شوية، يجوا باردين البنات في الثلاجة. voilà شوفوا البنات طريين بزاف. ان شاء الله ولا عجبكم الفيديو، فيديو خفيف ظريف، ديروا like و abonner للقناة وبكم استمر. يعتبر كتحلية، هادو قلوب تيراميسو تعتبر كتحلية، حاجة حلوة. voilà نحل معكم حبة البنات باش تشوفوا القوام. نحل معكم حبة البنات باش يشوفوا القوام. بسم الله، شوفوا الطراوة تاعها كيفاش، شوفوا البنات، شوفوا caramel beurre salé كيفاش جات لداخل، هي جامدة البنات. خلوها شوية تبدا تسيل، شوفوا الطراوه كيفاش. شوفوا القوام تاعها، على بالي جربوها البنات بدون طاي، حلوة بدون طاي، جد سهلة وبنينه بزاف، بنتها لا تقاوم. السلام البنات.